يا جبل عيبك جبل عرضك وطولك فاحي، ما تهزك لا شمالية ولا غربية، رفقي أصابعي على خرز مسباحي وركدي هجوز شعر منتي بعادية. يا قريحة ندر بيوت القصيد ارتاحي، شاعر اسمه وكيل آدم على الذرية، لو يبي يسهر عيونك كل برق اللاحي خلص علاجات قسم الصحة النفسية. الشاعر تصاحب ذكى فطري وراس الصاحي، لدلوجية شباب الموضة الشعرية، كل ما حلق بتفكيري وفي الجناحي، افترت تلوله بالطيب ولا وخيه، ما كرهت الا السواد واي شيء يواحي للسواد، ولا عشقت الا بياض النية، لد يمي جاي اللي من خيالك ناحي، واستلم فنجال دلة شعري البرية. بس انا رجلة تلذذ في نزيف جراحي، دام سبتها بلوغ احلامي الوردية، كل ما يزودون حسادي تزود افراحي، واشعر بنشوة وراحة بال لا إرادية، مشغل نفسك ورا خسائري وارباحي، يا مغني في الحون العرضة النجدية، لا تمثل معي دور السارق المزاحي، وانت تبلش بين فرق الناجضة والنية، ولا تفكر في صعود الافق وانت سياحي، ما تشوف ان الامر صعب عليك شوية، حط راسك لا تقوم الا ضحاك الضاحي، واترك السيف المعلق واترك الجنبية، حالف بالله ما صوب عليك سلاحي، وانت ما تسوى ضياع الطلقة النارية.